On a bien préparé le match تاعنا تاع هولندا de خدمنا bien ورانا bien concentrés pour les matchs ان شاء الله pour mieux ان شاء الله. ان شاء الله اول حاجة ربي وصلنا سالمين، ومن بعد ان شاء الله معناتها نكونوا حاضرين الماتش هذا اللي باش نحاولوا نفوزوا فيه ان شاء الله ونضمنوا معناتها فرصة كبيرة باش ترشح الدور الثاني. ياسين، نتصور انه في les déplacements هذوما اذا ما تربحش ما تخسرش. اكيد، معناتها احنا من الاول كي حكينا تفاهمنا معناتها باش ان شاء الله نفوزوا بماتشاتنا اللي في تونس، واللي نجيبوه معناتها les points اللي نجيبوهم من برا ديما باش يكونوا بونيس لينا احنا. mais كيما حكيت لك معناتها نحاولوا نربحوا اكبر من الاول باش من بعد في الاخر نكونوا مرتاحين، وحتى معناتها الاطار الفني ينجم يدور effectif. لا، صحيح، معناتها يكون ال voyage متعب شوية وطويل شوي، mais quand même رئيس النادي والمسؤولين نتاعنا مشكورين، معناتها موفرنا معناتها الناس الكل تقعد في ال classe وكل شيء. نتصور malgré الوقت وكل شيء joueurs تقعد مرتاحة ان شاء الله. l'essentiel معناتها نمشيو غاديكا حاطين objectif باش نروحوا ب résultat positif اللي تنسينا كل شيء، تعب وكل شيء. وما تعرف الترجي الرياضي التونسي يلعب مقابلات متتالية وكل شيء، قدرة ربي ان شاء الله باش نحاولوا نفوزوا باللقاء الزوز ونضمن ان شاء الله 90% من الترشح. انت معز لعبت في الماتش اللي فات contre اورلاندو بيراتس، كنت حاضر معناتها. صحيح. كلمة على l'équipe هذيا. l'équipe هذه معناتها presque style يلعبوا معناتها style انجليز، معناتها quand même يلعبوا في الكرات معناتها القصيره، يلعبوا برشا على les appels وكل شيء. ان شاء الله قدرة ربي كما قلت لك نحن اذا في نهارنا ومحضرين المقابلة كما يلزم تصير مقابله spéciale، وديما كل ما تلعب على l'extérieur معناتها تلقى سهولة اكثر من اللي تلعب في بلادك.